حامي الخيم موجود. لا تحرق خيم، حامي الخيم موجود، ما يقبل بحرق خيام عايلته. لا تحرق خيم، حامي الخيم موجود، ما يقبل بحرق خيام عايلته. لازم يرجع ومو شرط جايب ماي، يرجع لي وأعرفه وما يعوف اخته. اذا رد للخيم يصعد وفر بالنار. كان مشهد نزول السحب عايلته. وقع لا كذبت عباس عود يطيح، جازود بروح منين جايبته؟ اكو لازم سبب اخره، بس مو موت هذا يا بروحه عدل شايفته. انا متعاهده ومتحالفه انا وياه، متفقين اموت وما مفارقته. يمكن سامع بنحر الرضيع انصاب، نبله وروحه يرجع ما مطاوعته. يمكن صوته جاي يوادعني، لكن لا انا تيه ابو فاضل كون سامعته. ودعت العمر ما ودعت عباس، غير الكون يهتز لو موادعته. بس شلون اذا بي نفس ما معقول ريحه حرق خيمه هناك واصلته. دخان الخيم لو واصل العباس لهنا كان وصلت نار عاطفته. من يقل لي عدل وطي عيون اثنين حتى اهدم بروح العزل ناصبته. من الشايف قمر تارس عيون الليل، خلي يقول له زينب ترى مناطرته، وانا راح انتظر عالتل. من يقل لي عدل وطي عيون اثنين حتى اهدم بروح العزل ناصبته. من الشايف قمر تارس عيون الليل، خلي يقول له زينب ترى مناطرته، وانا راح انتظر عالتل. انا راح انتظر عالتل واحط شموعه وافرش ذكرياتي وعمر عايشته، واسولف للجرح قد كان يا ما كان، فارس للشدايد شن ذاخرته. اذا مر على الورد يمشي الفراش وياه، تبقى القاع قوة القاع لازمته. على قد ما رمس حرية تشعر بيه عالرقبة البلابل وشم راسمته. فارس صورته بكل امنيات الخيل، كل الخيل تحلم كون شايلته. خفف بالوطع حد اختلط بالريح، بحيث القاع تحلف ما ملامسته. انا يا جرحي هذا سولفت لك بيه، لو موجود يمي ما تصير انت. على كل حال صارت وانت هسه وياي، وافتر الزمان الما محسبته. جاوبني، اكو ببالي سؤال يدور، سألتني دمعتي وما مجاوبته. من يمشي الجسد مو تمشي روحه وياه، شو عباس راح بدون قافلته. من تمشي الجسد مو تمشي روحه وياه، شو عباس راح بدون قافلته. معقولة قدر يحمل فراق الروح؟ هذا البيت رافه بكبر منزلته، على قد ما ترف يجرح احساس الماي. اسألوا لي الشريعة خاف جارحته، واذا تلقونه شوفوه عنده راي يعود، لو رد السكينة الامل قاطعته. هاكم دمعته وقل لي ولا زينب هاي، زينب هاي، هاي البيرغ الهمام نزلته. قالوا له بعد ما للعيال اثار، بس رمادي يلقى الخيم تاركته. خلص ظل خيمتي وغطاني ظل دخان، اجا وحده فازع ما محشمته.